نخدموا على خاطر بلاد كامل هذه يمكن 70% نخدموا على خويا. الحكاية هذه لها شهر صاير. ها الكاميرا احنا ماشيين جايين، ها سي محمد بحضرني كيف نمشوا للمقر نتاع الناظر، السيد هذا ما يحبش يظهر لنا. قولوا له لا والله سي محمد قسما بالله نحكي لك. نجيب لك الناس اللي مشيت معنا سي محمد. خلوه يتكلم معاه. يا سي محمد اخرج لنا، هذه الحكاية عندها شهر ثاني قبل ما يصير حتى شيء ولا يتخمم العباد باش تصير الاحداث هذه خلاص في قدام. سي محمد ظهر لنا نقول نحكي معاك والله ظهر لنا شهر راسي حاول مش موجود. صار اجتماع ديال الجير والله يا جماعة سي محمد لعبنا به، مشينا له احنا وقلنا له سي محمد جاي اجتماع جايين مسؤولين ليبيا كبار من طرابلس وبر كبير، تعالوا جاي يحضر على الاقل انت راجل كبير تكلم. قسما بالله يا جماعة السيد هذا مشي قاعد في الاجتماع لم تقع حتى كلمة. صحيح سي محمد ولا غلط؟ تكلمت سي محمد عندنا انا في الفيسبوك في الدنيا كلها انا مصور سي محمد هذا ما تكلم حتى كلمة. مشينا لسي محمد دير لنا حل، ما دار لنا حتى حل. كلمنا سي النفط المحدي هذا 4 ايام التالي يا جماعة، كلمناه في التليفون في الليل تحت القبة هذيك اللي بحد المرشي. الو يا سي النفطي راه الوضعية هيك في بقدار، رانا راجلي مسكر، الدنيا راهي تعمل عار، الناس بتجوع، راهي تصير كوارث في البلاد. قال لنا راكم مش متورطين في الوطنية، وقال لي كان زدت بتكلمني راهم الاخر نحطك في الحبس. المفتاح عنده هو محسوب. المهم قال لي راك باش تكلمني راني باش نحطك، قال لي كان زدت باش تكلمني التليفون راني باش نحطك في الحبس. كملنا خويا صارت الوضعية هذه نمشوا المقر النهضة ما يظهر لنا حتى باش نتكلموا، ورانا ما عندنا حتى حزب وما عندنا حتى حكاية، رانا مع النهضة ما عندنا حزب. خلي واحد الناس وين في جريدة والله نقرا في سبور باقي مش مشكل في جريدة والله نقرا في سبور باقي تعيش. عاد نحب التلفزة خويا نتفرج في سبور والله نتفرج في برنامج نتاع سياسي هذا ولا فيها سياسة ولا عندنا طلباتنا خويا. هذا انا واحد من الناس خويا الموضوع على رجلي صحيح، فما ناس تحب الشهايد، فما ناس تحب المصارع في القرنان، لكن اخويا الحاجة الاولوية تو الفترة هذه خاصة بالذات هي رشدين. خويا 4 ايام التالي مشينا رشدين. عبينا سلعتنا مزروطه خويا والسلعه خفافه، قلنا على الاقل خلينا تحل اللعب، خلينا نحل الحكاية وتحل البلاد، الناس كلها تخدم، الناس كلها مشيت يجي 30 كهرباء، عبينا كل واحد 4 خوات خفاف. خرج لنا خويا مدير المنفذ نتاع الجمرك ونتاع الشرطة الليبية. ندانا هزنا البيرو خويا قال احترام في التواول وكل شيء، قال له خويا تعالوا يجي. انا قال لهم عندي حتى مشكلة لا مع بن قردان ولا حكاية هذيك التاي ولا حكاية هو هذه كلها جايبتها راهي الحكومة نتاعكم وتونس هي اللي تطلع في الاشاعات وكل شيء. بعد يا خويا دخلنا البيرو جاب لنا فاكس، فرجوا سيدي هذا الفاكس 4 ايام التالي ولا 5 ايام التالي. قبل الفاكس هذا بعثوا لنا الحكومة التونسية لا تعدي سلعه لا تعدي حتى شيء، عبينا في l'essence وساق داير روح. حكومتكم بروا ديروا حل اعماركم، كلموا الناس باقي روحنا. مشينا المقر نتاع النهضة نفس الحكاية والله لا ظهر لنا بشر. جينا ندور ما نلقوش حل، فماش حد كبير، فماش حد يفهم، فماش حد يوصل لنا حل، فماش حد يعمل لنا حل، ما لقينا حتى شيء. خويا احنا ما طلبنا خويا عملوا لنا حل. اول حاجة واقرب حاجة هي رجل. خويا ديروا لنا حل على الاقل الناس خلي تخدم، كم منطقي. تاكل وتشرب خويا هذه هذا.